السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نهاركم مبروك ووصفه جديده تجدكم بهاد الدوازتين ان شاء الله نشاركوا معكم بالعجينه ديالو اللي خلاص ديما تنشاركها معكم، وكذلك الكميه اللي كتعطينا والثمن ديالهم ان شاء الله. كلشي في هذا الفيديو، خليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله. ما نطولش عليكم، غادي نمشيو للمقادير ديالهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هاد العجينه ديال الدوازتين خلاص كتجي فنه، هي المعتمده عندي، ما كنبدلهاش. وهنايا هاد الاشكال اللي صورت معكم، والله القسم ما كنت كاع ناويه نصور، كنت مرونه شويه ومبرزطه. خديت غير هاد المقطع راه حتى قربت نسالي، قلت علاش لا نتشارك معكم غير لقطات هكايا منهم هكا من كل حاجه. الاخوات هكا اللي كيخدموا لي كوموند هكايا او لاي حاجه هكا تتعلق بالحلوى. ننزل معكم حتى المقادير هنايا. هذا المقطع خديته غير من فيديو فايت ديجا، شاركت معكم كما قلت لكم بزاف ديال الوصفات، الشكيلات من هاد الدوازاتي. ناجح، كيجي فن في المذاق ديالو، وكتنوعوا منه الاشكال اللي بغيتو كتخرجوا منه. غادي نعاود معكم هنايا، راه دايز الفيديو، غنعاود معكم المقادير. عندي 250 غرام ديال الزبده، خدموا باي زبده بغيتو. الا خدمتوه بالسبيسيال ضروري كتنقصوا الزيت. هاد المارغرين اولا ديال البواطه ماشي مشكل، في الزيت تقدروا تخليو الزيت هو ماشي مشكل. في البواطه تقدروا تنقصوا غير واحد الربيع، ماشي مشكل. من كما قلت لكم من الليدان صافي درت 2 كيسان ديال سنيده. ضروري كتغربلوا تحيدوا داك الزائد ديال التغربيله، الا كانوا غلاظ بزاف حيدوهم. 2 كيسان تاع الزيت، ودرت هنا 4 البيضات. الا كانوا عندكم صغار تديروا 4، الا كان البيض كبير ديروا غير 3، راه مزيانين. قبيصه الملحه، 2 ساشيات ديال لافاني، وكتخلطوا الخليط مزيان حتى كيولي هكايا كريمي، سواء في القصريه سواء في الروبو سواء في العجانه اللي بغيتو. صافي ملي كنخدم الخليط هكا ديالي حتى تيولي هكا رطب، صافي غادي نجمعو بالقياس اللي غيجمع ليا الطحين. هنايا قبل ما نزيد الطحين درت كاس ديال الكوك، سمحوا لي، وكاس ديال النشا. نقدر نستغنى عليه الا ما عنديش، بعض المرات ما كنديروش، ولكن الكوك ضروري كديروا داك الكاس تاع الكوك، كيعطي واحد المذاق، واحد البنه والهشوشيه رائعه في الدوازاتي. هذاك ضروري ديروه ما تحيدوش. صافي درت واحد خماره ونص. انا في الشكل الاول درت غير خماره ونص، يعني هذاك ديال الرشمه ما تنبغيش يتحيد ليه ديك الرشمه تبقى باينه. ولكن حتى العجينه خاصكم تدخلوا ليها الطحين اللي غيكفاها، ماشي تخليوها رطبه. وزيدوا فيها الكوك ديما ديروا النوعيه مزيانه فيها الكوك تتشرب شويه. المهم جمعتها بالطحين الكافي كما قلت لكم والخميره. صافي هنايا فاش شكلت هذا الشكل ديال الوريقه درتهم هكايا، ما تكوروهمش باش ما يشدش لكم دوك الجناب. من الاحسن ديروهم هكا بحال صبيعات قصيورين قد داك المول ديال هاد الطابع، وكدوزوهم في الكوك والفاني. انا هادو درتهم الكوك والفاني. بغيتو ديروا نتوما سنيده والفاني ديروها اللي بغيتو، اولا بثلاثه الكوك وفاني وسنيده. اللي بغيتو تتخدموا به. صافي كترشموا داك الحبات ديالكم هكايا. ملي كتديروهم هكا صبيعات راه كيعطيكم الطابع مزيان مخير، ما كيشدش لكم داك الجناب. صافي وداك الكاوكاو درت ليه شويه بياض البيض ولصقته هكا في القنيط. صافي ودخلته للفران تيكون ديجا سخون. والعافيه كتنقصوا دوازاتي تيبغي العافيه تكون ناقصه. هذه العجينه الثانيه، هذه نسمتها بالقشور تاع الليمون والفاني، ودرت فيها الفيرميسيل كحل. صافي هنا درتها غير كويرات حتى طابت هكايا. خدات داك اللون ديالها على حقو طريقو، يعني يجي داك اللون. دوازتي يجي طايب محمر. الا جا طايب محمر كتتبنوه تيجي بنين. الا بقى ابيض راه تحسوا به بحال كتاكلوا الدقيق. صافي غادي دوبت هنا الشكلاط الكحل ودرت الفويتين. هنايا تندير الفويتين، ومن الاحسن الفويتين الا لحتوه هكايا في هكا خليوه شويه في هذه الصينيه فيها الفويتين وخليوها تيبرد عليها شويه الشكلاط. منين كتهزوهم هكاك دقه واحده راه كيعطيكم قولوا نتوما كيقدر يتقلع من شي بلايص. الا نشف على الحبه لا كيلصق مزيان. صافي هنا كندير واحد الكميه هكايا في الشكلاط وكنهزهم هذيك الصفايه. كما قلت لكم ديك الخطره في ديال الكوك ما ديروهاش في ديال الكوك. الفويتين جاتني مزيانه حيت كينقص الشكلاط بزاف في الصفايه كتسوسوها. صافي فاش كتلاح في الفويتين كتهز القياس ديالها صافي كتحبس. هذا لا الكوك لا كتعجن ديك كيتعجن الكوك في الشكلاط.
كيبقى شاد فواحد البلاصة. صافي المهم هكايا تتكملوا الحبات ديالكم كما قلت لكم. وهذا هما الشكل النهائي. انا درت غير 2 شكيلات، كل عجنه درت منها شكل، داكشي اللي طلبات ليا السيده. والاشكال كما قلت لكم نتوما راه بحر عطا الله. دابا المراشم خدموا بهم الشكيلات اللي بغيتو. هذه كتجي فن، المذاق ديالها جا واعر مع الليمون والشكلاط، والله الا جات بنينه. والاخرى كذلك ديال اللي بحال الورقه حتى هي سامبل، فيها واحد الهشوشيه والتقرمشه في نفس الوقت، كتجي فنه. دوازتي يعني عجينه كتعطي ما شاء الله كميه. غنعبر معكم مازال شحال عطاتني، يعني كتعطيكم كميه مزيانه. تتقسموا على الشكل اللي بغيتو، 4 3 2 اللي بغيتو. والطياب حتى الطياب كتحترموا الطياب في الفران، يعني كتنقصوا على الحلوه ديالكم حتى كطيب على خاطرها، وكتاخذ داك اللوين هكايا محمر وزوين هكايا في الحلوه ديالكم. صافي هنايا غادي نحط هذه بعدا في الميزان. شفتوا هذه حيت ما فيها لا شوكولا لا حتى حاجه، راه ما شاء الله عاطيه كتبان كثيره، ولكن راه ما وزناش. راه يلاه كيلو و800 غرام، يعني ما وصلش 2 كيلو. هنايا بحال الثمن دابا حسبتوها 70 درهم. انا 70 درهم جاتني مزيانه، كنخرج هكا اللي كيكونوا هكا سامبل. الثمن ديالها كما كتشوفوا لتحت بحال جات واحد نقولوا 130، حيت هزيت واحد الحبه ولا ما عرفت 2 كليتهم. غنقولوا 130 غادي لكم هاد العجنه. 130 اللي بغات تخرج هكايا قد هذه ما شاء الله دخلات ليا الطحين. هذه البيض ديالها تاني كبير، ودرت نيت 4 البيضات ما شاء الله دخلت ليا الطحين. بحال دابا هذه فيها 2 كيلو ونقولوا كيلو 2 كيلو ونص العجنه ديالها، حيت دخلت ليا الطحين اكثر من كيلو. فهمتوا؟ نقدر نحيد انا واحد نقولوا غير رابعه ديال الحلوه غنحيدها. نعطيك 2 كيلو و250 في العجنه. هادو اللي كنخدم انا تنقول لكم اللي تيخدموا العجنه. اما الكيلو شوفوا ما شاء الله شحال عطات، يعني كتخرجوها ب 80 درهم للكيلو، وكتقسموها نتوما شوفوا الكيلوات ديالكم. وهادو التشكيلات اللي وريتكم دابا يعني ديال من نفس العجينه كيجيو هكا راقيين وزوينين. نتمنى يعجبوكم ان شاء الله وما نكونش طولت عليكم. شكرا لكم بزاف الاخوات، الا بقيتوا معايا حتى لهنا. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.